كذلك إذا واحد خبرتكم قبل هذا بال في البحر، أليس حين يبول بوله يختلط بماء البحر فهذا الذي اختلط أولا يكون متنجسا، الذي تغير ليس كل ماء البحر، ثم أليس شيء منه يمس جسده؟ لكن هذا ليس البول الصرف، هذا البول الذي اختلط بماء فتنجس هذا الماء الذي تغير به فأصاب جسده، ليس كالتلوث بالبول الصرف، ذاك حرام بالاتفاق ما فيه خلاف. يعني هذا ما عليه، ليس عليه معصية، ليس عليه معصية، لكن مكروه لأنه أصابه هذا الماء الذي اختلط بالبول قبل أن يغلبه الماء، أنه صار متغيرا به، فقط مكروه إن كان لا يضر، كان فعله هذا بالبول في الماء لا يضره.